بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صور قناة أزغن غان بريس نتاعها بكم كي شومر إن شاء الله. نهار قد تواجد ذي السوق الأسبوعية نهار الخميس، ونهار الحمد لله أمطار الخير جات كمير نتاع الشاث داني تتذيب وسخنغان، وإنما قنغ دخلا السوق الأسبوعية نهار الخميس، وإنما مشتورا وخيا مني السوق ياوي مشتورا دايتي ابجاع. المهم يتمنوا عشان نكمل كيدير انا في غادي ان شاء الله باش نضرب نصور شوف الاجواء هذا كثير. راكم حاليا نمشي حاليا السوق مثلا كثير وخيا مني ابجاع. السوق يخص شويه الاصلاحات السوق، لانه بنادم موز مالي قاعد دري مثلا درهم ونصا نتمنوا عشان ما يمدك ولا مشى مرض ابجاع وغادي اكثر خذني تاتي وقيم كذا ما يتمنوا عزن. رقم الاجواء حاليا ممشوره تقد دخل نتوه ثاني تاتي دخل نتوه من السوق الاسبوعي رقم ثاني تاتي وقيم كذا ما يتمنوا عزن. انا غادي اخر ان شاء الله. ونهار هذا شوت وسميت انزل ان شاء الله قناش قداش يومين ومنزل نتمنى ان شاء الله هذه وقت ان شاء الله على قد نفع ان شاء الله. يلا يتمنوا عشان قيم كذا غادي نقرا فيديو ان شاء الله. واصلا الفيديو هذا غيدعم لايك فضلا وليس امرا باش ان شاء الله نستمر في القناه ان شاء الله. أرخان الحمد لله اللهم لك الحمد. أرخان 4 دورو الشي نهار كاع بعض ونهار عزيز نهار يا 4 دورو للشي نافل وزيو السوق خصو كتور يا وين نهار توري واه تسمى مشي كان وما عزن وفي خطوه الصور خاص خوات يخص شويه الاصلاحات واه ضروري يخص شويه ان الاصلاحات شاء الله ان شاء الله كلشي غادي يعذر ان شاء الله كلشي غادي يعذر كلشي غادي يعذر ان شاء الله كلشي غادي يعذر ان شاء الله تفرح كلشي الشي نهار كاع بعض وما عزن 4 دورو واه الشي ما شاء الله كم شان نافل وزيو هاقش نافل وزيو ما شاء الله هذيك كافي البركه اش يحفظ الصدر بالعالمين ثم تينو شكال شرط تسوي عزن سلام الله عزن وقام يتمنى عزن جميع صغات عدو السنه تاعه ثاني تلقاهم عشان هذا ما غزات نصور شويه الاجواء عاود ثاني تاعه. قام السوق ماشي حاليا وقيم قام حاليا السوق ماشي كمار هذا بجع ابدا خلي التسميه نوز مالي قاعد ثاني تاعه هذه قاعد تنغي سوق ما يمدك والمرض وين هذه 10 كيلو متر تنغي المرض بجع ما مشتورا ثاني تاعه. ونتمنى زي البلديه ديال مزغنغانه تكشن حاجه ثاني تاعه غادي نتعذر السوق رقم 28 3 شهور رقم ثاني تاعه ما نصواش ولا 3 شهور ثاني تاعه خاصني تشوف ثاني تاعه رقم هاتي غرس رقم غاز جميع باش نقري فيديو مره من تغسل غاز ثاني تاعه رقم غاز الزيتون غاز الرمان غاز الشيبه غاز كلشي غاز ثاني تاعه وقيم كيف ان شاء الله. رقم الشرقه عامين عام نهار رقم فهمت نكدا اغسل لسان باش نصور شويه الاجواء ثاني تاعه. انا عندهم غزات نصر تصريح توجد من غير نهار السوق الاسبوعيه نهار الخميس. قام نهار نوز دغا قطع الدجاج ثاني نوز دغا اخويا زهير ملقب زيد زيات يحفظ الصدر بالعالمين. خويا زهير ما مشى الحمد لله زهير ناف نمشي كل وضع السوق الاسبوعي نهار صالح الوقت مشى بلا لا روح هكذا نروح هكذا تجعر والو ريح فراغ طابو قنصرو سير قصوى 2600 2700 70 دورو تصحو كوبري 8 والو الرواج والو زار خاموج والو غش غزير خنا رزق الخاموج ورد نهار زي بتجا نهار كيفاش نزا شويه نزا والحمد لله بتجا الحمد لله. وانما خصنا السوق خبرنا تعذر البلديه قتواري اخشوا فوق السنه خويا زهير وفوق السنه راه خمار قبل تاع البلديه اللي قطع الشحنيط مسلوه هذيك الاشغال نسنتوه شاك ذماش دوين انا حنمت سي الرئيس سي النائب الاول سي النائب الثاني امجاد وني تكسنا سلاف وسواهات قدام امني روح الشهر. واش خويا زهير شحال تشوت النهار يا زهير؟ 5500 ايبافو عادي 70 دولار ما شاء الله. هذيك كيقاربي البركه واش نسوق شو تعوضوا خويا احمد ما مشي احمد النغم
من غادي النهار الحمد لله الحمد لله ومن العزيز شحال رب العالمين. زعما مصطفى من داش غيني خميني غيكمل غاسل المشكل حنا كاينين ترونسبور هذه السوق. تازي النمر نشبعه مي غادي تاكوادر مقابل اماسيديه مني تنمعرف داش الطوموبيل كوارثه باش السوق هذا واش ما يسمح هذه السوق. غازدس ان شاء الله. غازدس ان شاء الله خصنا نسوق شي بابوط النشط انت تي. واه خصني تجي تسلعت لنا شويه خايف بابوطن واه ان شاء الله. اللقاء قيعدل اش تجي في اللقاء اقش واه قيعدل بابون اش تحيه تنقر انت قوم يثمنوا عشان ما يعدري بابوطن اللقاء خو بابو يغاش لا واه هكذا انا غادي نمثل توجه خليني غاري واه غير ناخذ قوم يثمنوا عشان قوم بابوطن نخويا زهير قومتن قوم قيعدل انت ثم تينو ماخذين نهار اسبوعين. واني مظهر يا ودي يا حبيبي لازم نغدا الرقه غير سميتي توديت ورد ابتجع نهار غنضيع ابتجع غادي للسوق طلع للسوق خو البلديه يقطس السوق هذا غنغديتي لا حول ولا قوه الا بالله وما العزن واش يحفظ صلاه بالعالمين ثم تينو شكال شتتهم الى العزن. قوم السوق حاليا ممشي حاليا ونمشي يوم شوط السوق السنه ديال نهار الخميس وما مشيت وانا ما يتمنوا عزان. المهم ذا شوط التجاره واخا امطار الخير تغدي سنزا واخا السوق الاسبوعي ذا سبجع وانما قوم ممشي حاليا السوق الحمد لله ذي نهار الخميس يتعمر ودي ربي ان شاء الله شوط نرزق المواطنين التجار السوق الاسبوعي قوم يتمنوا عزل وقيم كذا نحق عزي ابراهيم ان شاء الله ذاني داتي عزي حكيم السلام عليكم. وعليكم ما مشي عزي حكيم عشان بخير. عزي حكيم ما مشي كوا السوق داتي حاليا نهار الحمد لله ناقشنا عليك ونزار الحمد لله كنشد الحركه شرادو شويه السهله نعرف شويه نمعوض نعرف شنو السوقين هذا شنو نعرف نعرف هذه بوتون صار هذه طماطيش هذه صار المهم نهار شوف نرخى كمان ثمن شوي ثمن مناسب نهار زي السوق نولي لا حمولي عزي حكيم اش حفظ ربي عزي حكيم. قوموا باش هذه فيديو يثمنوا عزيزنا قوموا نوزع عزي ابراهيم ايش تحيه تبقى عزي ابراهيم. ايوا الحمد لله وميكثروا نزاح الحمد لله والله العظيم ما قلق من الشط اللي كاب بالبركه ديال مسرمن ديال الصحه النغ ديال جميع المسلمين ونهارش نهضر قرن غاسي عبد العالمين ديال عواشاره مداش غيني غا هادشي 7 دور عزيزي واش نهار عظيم اخويا توفيق والله الا فاح زكور لا 7 دور عزيزي هذا اسمين غسل ايوا نهار عظيم ان شاء الله صافي واه ان شاء الله هو معليش ايوا مداش غيني 7 دور ديك شويتني 7 دور نيشان تيجوا معاه ومتشغلين غير توفيقاش نهار سبحان ونتشكر اش خاصنا غير يبجع عاونات ولكن الحمد لله هكذا غتما الحمد لله خلقنا من التراب نرجعوا الى التراب نوسخ نوفى عداد السياده خمي عمار والحمد لله صاب بمدغ يا حام خاش يدقوا بركز الحمد لله ونقابوا قبل 100 بركزنا والحمد لله يا ربي شحال شي تغنطرجيه نزاره وذنفع عمار اخويا توفيق ونتشكر شو مي غنختو سيد عواد قال زي قنوات نغنيت مرحبا بكم غوص مزيانه مقرن زيد الطار يعني ندش غيني غاز نغني الجميع وتجمتش غيني بلا مقادين قاني الشيخ داني عبد القاني رزق لا يجي نحاش سبحان الدنيا ونتمنى ما راه يديني غير تيتصوار نقارس خدمت شان مستوى الصباح ندير منهم نشمر تكشن غالات يخص يهديني تقدر غالات نكشن حاجه وتشكرش اخويا توفيق ومدش غيني واش يحفظ الله تعالى خير خوزي تا غاختو سيدو واخا نزاح الحمد لله يا ربي شنو ربي عز ابراهيم ودي ربي يرزق ان شاء الله ماري مسلمين والسلام عليكم. قوم نهار نوزع عزي محمد ان شاء الله نوزع بوست عزي محمد قوم خانت في حي غاسل انت تير الفيلاس خويا محمد ما مش جدوا من عزي عشان بخير خويا محمد متعاودوا من عزي نهار الحمد لله خويا محمد شويه ما ودير خضار مليح تنزير سواقني عاد قاش ما رقت التجار بانه نهار مليح نهار مليح نهار الحمد لله نهار مشمس من غادر شويه عاوز يزاد ان شاء الله شويه نهار الرواج باش يدير بها مليح ان شاء الله بحول الله ان شاء الله يكرعوا شهر رمضان هذا فرن بنادم ميزي غيسخ ان شاء الله تولي ان شاء الله الشيخ
واش يحفظ ربي خويا محمد ان شاء الله ومن عزان. نهار وخيا مني الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الخو الدقايه محمد تحمل مسؤوليه البلديه مزغنغان. هذا جمعنا شاو العشاء واه انت غير تحمل المسؤوليه نسخ تثقف الطاس اخويا محمد. والله العظيم واش نتيت واش ندير محمد ينوش حفظ الصداب العالمين وما ينعزن شكاري جا وما ينعزن الطاس اقام ما ينعزن العظم نغني ان شاء الله نستقسم معاود التسليح الدوجار نغني من غير ديال الوضع عند السوق الاسبوعي ان شاء الله. يلا قيم كذا نكملوا الفيديو ان شاء الله. قوم يتمنوا عزنا وزد عزي حسن عاود نعاودوا التساع. قوم عزي حسن غاس عاود يجوا بوستو ضد مشان الناس. قوم غاز التفاح البنان كلشي موجود ونسقسي عزي حسن ان شاء الله. ما مشي كاع السوق حاليا. عزي حسن السلام عليكم. خويا توفيق. عامل عزي حسن اش حفظ عزي حسن. تكاريت سمعتي تا غنكتوسير وخيا متجاعة وزارة يا حماق ربي العالمين. ما يجي الخار ومكران والله العظيم الا تونقنط وغوفا ونترمزا ليلا ونهارا. الحمد لله سيدي ربي استجبنا يسكرد النعمة تمقرات الحمد لله. واخا شوية متجاع نحمد ربي العالمين قال الحمد لله. وعاود شوية الأزمنة عاود الحمد لله زاد عقبت شوية غلفة زعما نهار شوية الأزمنة كمان خلص سواق اللي يعلن كان غير الخطر نهار الحمد لله يا حماق دار ربي عاود شوية ورزا والأزمنة عاود مناسبين بعدا. وتشكاري اخويا توفيق رب العالمين. امين امين عزي حسن. نساعدنا ان شاء الله عزي حسن يتمنوا عزنا القوم شنو من عزي حسن نهار كمام الحوايج وظن شوات في الاسواق المغنيه عاود مشي نغامر شويه الجاليه غير يحمد رب العالمين. الجاليه تشكاري قراتني التحيه تنقران ما مدني هنا اللي غيتعامل هنا اللي غيفش النفوس هنا اللي غيتعاون يتعاوني بوبريثم قراتني المنبر التحيه تنقران ثم ذو حسن قد عزم لكن يحفظ رب العالمين. قوم يتمنوا عزيزنا عندهم غاز الزيتون دري ديتي عندهم تنسوا شويه الزيتون تاع حاليا. قوم قطع الزيتون قوم غاز دير جميع الانواع من الزيتون. قوم وندير يشامض سلفلفل ذوينات. قوم عاود زيتون مبولايه بارشان معروف. قوم وذا بلدي يتمنوا عزيزنا وذا بلدي ما مشتو انا اخان الزيتون ما شاء الله. قوم يتمنوا عزيزنا قوم ويزكواق عاود ليس شمرات ليس سكواق ليس وني تقسن عاود قوم مشتورة. قوم وني تقسن عاود ما مشت وني قسن عفوا يتمنوا عزيز ودي تاخي تحدي بوقادي وني تحدي للترميله تحدي كلشي ياش. المهم يتمنوا عزيز الانواع الانواع ديال ما شاء الله. قاموا نتعاودوا ميكسو غير يخان الزيتون ما شاء الله ونصورهم شويه السنت تعاود. قاموا ذا بلتي قاموا تعاود يساسو سكواغ دوش مرات ما مشت ولا بيتي ولكن هو يحفظ سلام العالم شنو سميت ديتي والسوق قوم ماشي كاع حاليا ديتي خصك تحمل المسؤوليه البلديه ومزرغن ماشي غاس ندير الحرذه ندير تسكشوت الكذابه ندير تستعمل السوق. قال المواطنين نتعانى ندير ندير الطاس فماذا يتمنوا عيس نتعانى. وقوم حاليا خاصك عظمة الكاميرا قوم كان القبال يوقظون حليش. المهم نختتم فيديوهات من عزان ايش الفيديو المقبل والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.